دابا راه ولات عندنا 130 دابا في الحصيله. غادي ناكلوا الحمام، ماشي طلق الحمام يطير. كاين الطامة الكبرى هي التومه. وبقى ما هكا والله ما حفرت عليها ولا شي لعبه. ويلي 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 ويلي. Voy pasando solo ley de vida por el dolor que yo he causado con mi mentira. Y ahora duermo en esta cama tan vacía, ley de vida. Por lo que yo estoy. السلام الله عليكم الاخوان وتحياتي لكم. اليوم فيديو جديد، واخا شتي هو من عند الله. مرحبا، عندي ديكتو في مدينة الصخيرات ان شاء الله. مرحبا بكم الاخوان، وغادا تكون دابا ليلة ان شاء الله، تكون ليلة زوينه. مرحبا والف مرحبا. كاينين معايا بعض الاصدقاء، كاين اللي يبغي يبان وكاين اللي ما يبغيش يبان، بحال الكاميرا مرة ما كيبغيش يبان. السي يوسف خويا وحبيبي، راه ما عرفتوش واش خويا. يبان ولا لا. عزيز عليا، وتحية لخويا موحى. تحية لخويا نعمان، الرجوله الرجوله. وتحية كاع الدراري اللي كيعاونونا في جيمات وكومنتيرات وكيتابوناو في la chaîne. مرحبا بكم اخوتي، وتحية لعائلة فقير، ما نساوش حتى هما من الناس اللي كيدعمونا، وعائلة النويري، وتحية dédicace لعائلة حناط من الكبير حتى الصغير، وقطع الله يدير الخير اخويا نبيل. ايوا دابا الاخوان توكلوا على الله ونشوفوا لسه الله في شي ضريبات زوينين. المهم احنا دابا نتوكلوا على الله. ها واحد الضريبة هنايا، شوفوا فاش عرض. ها هي هنا من الفوق 100% تكون شي حاجة الالومنيوم اخوتي. ها هي على المباشر، يلا توكلنا على الله ونشوفوا على مولانا. ها هي هنا. اوه الحمد لله، انتم اخوتي يلا توكلنا على الله. راهي 10 دريال الحمد لله. كاين كاين اخي نعم، شنو الدراري ما كاينه. شوف هاد الحماقة شنو جايب معاه. ها انتم طل طل. وحميمات، جبد لهم ديك البوا، جبد فوق السوايه. شوف حماقه والله الا حماقه. فوق السوايه. وفوق الشوايه تخلي لي حقي وحق المشاهدين خوتنا. مرحبا من الاولى. انت لا تقول شي لعبه اخي علي. dédicace لخويا لابيج على الجاكوار. حاجة وحده، الله يرحم لكم الوالدين، الله يحقق لنا الشروط ديالو معنا، تعاونوا معاه، ديروا ليه like وبارطاجيو الفيديو وشي commentaire زوين يكون فيه غير جميل. الله يسهل عليكم. الله يسهل عليك انت اخويا علوان. احنا الاخوان راجعين نصبنا واحد تي la tente، فهمتي، درناها بجوج باراسولات وواحد les arbres من اللور وواحد ال partie الروينه في الكوزينة مع علي. هيا la tente la tente. ترى الطاجين اخوتي، ومرحبا بكم والف مرحبا. انا دابا نتوكل على الله، ما بعد ما لقينا هاد 10 دريال راه باينة كي دايرة الامور، اللهم لك الحمد. واحد الضريبة اخوتي باقي انا كندور حدا المريقد فين دايرينو. هاي توكلنا عليك مولانا، يا ربي تسهل يا مسهل الارزاق. والله الا شي لعيبة شي العاق لا. ها انتم اخوتي شنو هي هادي؟ فيه الشم ديال الكانيط حتى هي غادا تطلع. حيد حيد تيسيرت مولانا اخوتي، يلا نتوكلوا على الله. تكون شي ضريبة عاوتاني معاكم الاخوان. واحد الضريبة عاوتاني هنايا ما عرفتش شنو هي. هاي شوفوا اخوتي، بسم الله يا بسم الله. الحمد لله، هيا 5 دراهم الاخوان، الحمد لله تيسر من الله. هادي من بعد ما ضربت 10 دريال. ما بغيتش نكثر عليكم في الفيديو اخوتي، راه عرفتي شحال الالومنيوم ضارب، ما بغيتش نطول داكشي علاش. المهم توكلوا على الله، تبارك الله عليكم اخوتي. وحقا قولوا لي بصحة والراحة، خديت هاد اللعيبة هادي حتى هي باش زادتني شوية بعدا مزيانه حتى هي في الحفير راه مزيانه. يلا خوتي نتوكلوا على الله. انا الاخوان راه باقي في البلاصة نيت فين ضربت 100 ريال وحدها، والله الا وحدها. ونشوفوا شنو كاين. ها واحد اللعيبة عاوتاني هنا. دابا كنهبط نضرب هنا وكطيح لي هادي ديال الفوق. هاي هاي هاي. يلا شكون اللي عرفها اخوتي؟ انا هادو ما بقيتش كنحملهم بالرجوله. هاي راه نتوما عارفين علاش اخوتي. هادي هي اكره حاجة اللي ما كيحملوها صحاب métal détecteur، هي هاد المصيبه. يلا نتوكلوا على الله، ماشي مشكل. وراه جولة ليليه اخوتي، ها نتوما البحر كي داير، ها والو. خلي الدراري راهم الهير. انا دابا الله فوق مني وردات الوالدين، وانا غادي مع الرميله. يلا نخليكم اخوتي. واحد الضريبة عاوتاني الخوت، نشوفوها شنو هي. لا نزيد نحفر عليها شوية. ديما خاصني نبقى نبعد هاد الرملة هادي اللي كتكون هنا في الجناب، خاصني نبقى نبعدها. وخوتي اسمحوا لي على التصوير، والله ما الخاطري. المهم ان شاء الله ما يكون على خير من هنا لقدام، ونتمنى لكم حتى نتوما التوفيق والسداد في حياتكم، والله يسهل عليكم كاملين اخوتي. الله يفتح عليكم بيبان الخير، واللي نوى الخير لخوه الله يحطه في الخير قبل منه هو. هادشي اللي نقول لكم اخوتي. هاي سمعتوها كاينه هنايا. شنو هو هاد الموسيقى؟ لا تشوفوها. هاي دابا هنا منها كاينه شي لعيبة هنا، شي كنيطه واقيلا هادي، والله ما عرفت شنو هي. يا ربي السلام. وانتي اجي الرملة انتي انا كندفع الجهة وانتي كتدفعي انتي الجهة. والله ما عرفت شنو هي، خايفة شي لعيبة. هاي بعدا تحركت. من الناس خايف، والله الا خايفة من لا تكون هي. باش ما نفرقعش يدي اخوتي. ها انتم وما داير حتى الليقات، واقيلا نمشي نلبس الليقات ونرجع اخوتي. يلا قطع الله يدير الخير. اخوان ها واحد الضريبة هنايا، هاي كتسمعوها، هاي دابا فوق من الهدف. هذا هو باش كيسهل عليا هو المأمورية. هاي تكون شي 10 لا درهم، كان كيسحبني 10 دريال اخوتي. هاي الحمد لله. دابا راه ولات عندنا 130 دابا في الحصيلة. يلا قطع الله يدير الخير الاخوت. هاي دابا ما كايناش الشتا وجيها البرد، غادا تدخل تسخن اخوتي. يلا قطع الله يدير الخير. واحد الضريبة اخوتي كاينه هنا. هاي عطية هانتوما. كاين هنا في هاد البلايصه هادي، نشوف شنو هي. راه الا ما خفت نكذب تكون هي هاد البارت، لا هاديك. نشوف هاي هنا. يا بسم الله عليك مولانا، يا ربي السلامة. عرفتي شنو هو اخوتي؟ ندور. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله. هكا راه كاين معايا واحد الرايس كيضرب الحوت، راه هو كاين ليه في واحد الحجيرات ما نعرف واش يبان لكم ولا ما يبانش في هاد الاتجاه هاك، راه كاين تما واحد الصخر. المهم مع البداية ديال الصخر هادوك اللي كيبانوا لكم تما راه الفلايك، وراه الدراري فين مريحين. المهم هو راه مسكين كريس ليه، ولا كان شي حوت ضرب شي حوته مليحة ولا كذا راه ضروري ندوجوها للشوايه. وقطع الله يدير الخير. ها واحد الضريبة اخرى خوتي هنايا راه تيبان ليا طالعه، الله يحفظ ما الله يسر مع هاد الالومنيوم. ها هي هنا، ها هي كاينه تم، نحفروا عليها. يا ها هي خوتي 10 دراهم. اللهم صل عليك يا رسول الله. والله الا 10 دراهم. سير عطاه الله يدير الخير. اخوان ها واحد 100 ريال عاوتاني. فين ضربتها؟ في الرملة الفازقه. ها البحر ها هو قدامي هنايا، هو راه كيبان لكم بعدا شي ضريبات ديالو. ايوا اخوتي المهم هاد 100 ريال، 100 ريال راه ضربتها من الرميله الفازقه. يلا راه عرفتي شنو كندير اخوتي؟ كنطلع كنمشي على الرملة الفازقه وكنطلع الناشفه حتى الفيلات ليه، وكنعاود نهبط وكنعاود نطلع وكنعاود نهبط وكنعاود نطلع. فهمتوا اخوتي؟ كنبقى غادي هكاك حتى نضرب عاوتاني واحد l'espace ونمشي نريح مع الدراري شوية نهضروا نتحدثوا ودايرينها منا خريجة ونزاهه وكذا، وراكم نتوما عارفين كلشي اخوتي. راه تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم اخوتي. واحد الضريبة عاوتاني اخوتي، راه المهم حفرت لها هنايا، حفرت لها هاد البلاصة هادي وهي راه طلعت هنا. غنخدمو ب pointeur باش نحددو الهدف فين كاين. راه المهم راه كاينه هنايا. يا ربي هادي تي الومنيوم هادي. والله الا من الصباح ما كنبغيش نصور لكم وقول باتنا ماشي مشكل، نتوكلوا على الله. وهنا نردمو الحفيره ديالنا باش ما يتاكلش فيها شي واحد. راكم عارفين دابا الليل بنادم تصدق ما بيناش ليه ولا شي لعبه، كيف نخافوا على راسنا نخافوا على عباد الله. يلا قطع الله يدير الخير. ها واحد الضريبة اخوتي عاوتاني هنايا، عطيني هادي على 76. توكلوا على الله ونشوفوا شنو كاين. ها هنا في هاد البلاصة. l'appareil مسكينه تكرفست عليها هاد النهار هذا، والله الا تكرفست على l'appareil. هاكي حاطها في الرملة، وكان ضروري كنمشي للدار كنفصلها كاملة وكنطويها اخوتي. كذب عليكم. ها هي هنا تقريبا واحد 4 سنتيم، ياه وقيله الومنيوم. قرعة الشراب لا، ها هي مصيبة كحلة والله الا مصيبة كحلة. ماشي مشكل نتوكلوا على الله، قطع الله يدير الخير. خوتي ها واحد الضريبة هي كاينه هنايا، ها نشوفوا شنو هي. راه عطياني في 70. ها هي هنا. ياه شنو هاد المصيبة؟ ياه خوتي عرفتي شنو هي هادي؟ هادي لورما، نورما ومن لا يعرفها، la poubelle. والرئيس بشعيب تا هو معنا، راه خلى القصيبه مدليه ليه وجا عندي هنايا يتولى معايا شوية. ومرحبا بك اخي بشعيب. تعلموا الحربة. ها هو الرئيس بشعيب السلام عليكم، الغزال ديالنا هو هذا. تحية طيبة وتحية الناس الرياس الكبار، تحية ليهم. خوتي ها واحد الضريبة عاوتاني هنايا، ها هي هنايا شي حاجة صغيرة. قديم ديال الدون هذا. شوف هذا عندي لا حديده ماشي تلدون، ماشي مشكل نتوكلوا على مزيان. الله يدير الخير. خوتي رجعت لكم بواحد الضريبة جديدة، كاينه من هنا من الفوق. ها هي، ها هي. يا ربي السلام يا ربي. عرفتي اخوتي زهري في الالومنيوم اليوم، والله الا زهرها في الالومنيوم. هذه راه الثالثة كنلقاها طريف قداك، هذه هي الثالثة ديالو. والله يحفظ مع الله يستر في هذه الليلة هذه. ها الحمامة كرده خونا عالية تكرفص عليها، وتبارك الله على خويا يوسف، وتحية اخي موحى. وموحى بالرجوله خاصك تخلص الحق ياك اخي يوسف. ولا خدام واه دار معانا قال لك اياك كدا، في الاخر وليت تقلب عنا. سير الله يسهل عليك اخويا موحى، وحقك راه ياكل هذا. يتستاهل. نبيل راه مخبيها عندنا في العشيشه. نبيل راه مخبيها. هو تحية لخويا نبيل، هذا هو ال caméraman. وشكرا لك اخي نبيل بزاف على تاكل الحمام. التصوير وكاع ديك المجهودات اللي كدير، والله يسهل عليك. وها هو طلق الحمام يطير، حنا غادي ناكلوا الحمام، ماشي طلق الحمام يطير. يا اخوان، ها واحد الطويجين تبارك الله، راه لا اله الا الله. ولكن انا ندور للجهة الاخرى. خويا غترمل لنا داك. لا لا لا، ما رمل لا طاجين الاول، ولكن الطامة الكبرى هي التومه. وباقا ما طابت. التومه دايرة بنادم في قشوره والطباخ الماء راه. لا لا، هانيه. دادا دودي. وتبارك الله على الاخوه. كتحرقني كتحرقني اخويا. لا مطلق لك غنجر قهوه. الله ينصر. تبارك الله على خويا يوسف. وخلاص، قول يا اخي يوسف، شنو درتي انت في هاد الطويجين هاد؟ درنا فيه المعدنوس، القزبر، الثومه، البطاطا، مطيشه، الدجاج، شنو اخر؟ الحامض. الحامض، او الحامض بغاو يديروا، درنا فيه الحار، درنا فيه القزبر، درنا فيه انت بنابل. قرعه كرجيت، درنا فيه، والله العظيم درنا فيه القرعة كرجيت، درنا فيه شنو اخر؟ البصله، ياك؟ البصله. صافي، هادشي كاين. هذيك اللي كتشرب. خضرة. ايوا قطع، الله يدير الخير. لا لا لا، خلينا ما تصور، الله يحفظك غطفى. ورا داكشي اللي باغي اخي هاني. انا نجند الفخرات عندي وانت نطفي لحبك. تحية للصديق. خصنا نديروا لها هذيك اللعيبة بحال ديال. والله الا شفتو ما عرفتش ما حطيتش. ها هي حدانا. والله الا معلم اخي نعمان ما يدير شي بريري فكرتي فيا، الله يدير بحسابك. لا ضروري اخويا علوان. اقول لي انا بين ملك مع داك الطاجين انا مزوق فيه. كاينش خاوية يا صاحبي. خويتي بالصحة والراحة خوتي، مرحبا بكم. عيا. اي واحد طيب. بغى بحال هاد الكليسة مرحبا والف مرحبا. شوميشة ديالنا قطع، الله يدير الخير. تحياتي اخي نعمان. الله يحفظك. ديروا لي like، مرحبا like، بخوتي. like. مرحبا بخوتي. دراري يلاه كتعاونوا نعمان مسكين، خلوه يطلع القناه. رشيد غيم المشاهدين. بسم الله. الحار ناري خطر. عطاو الولاية. خوتي صباح الخير، الرحلة ديالنا مازال مستمرة. واحد الضريبة على الصباح 74، هايك من 50 74، نشوفو شناهي، ربما تكون شي 5 دراهم الإخوان. هيا الإخوان راه طلعت هنايا، نشوفو فين كاين. هيا هنا في هاد البلايص هادي اليمينيوم، ماشي مشكل. من بعد ما لقينا خوتي داك الالومنيوم، ها واحد الضريبة هنايا حتى هي. هادي 100% للعقاري. دريهم على الصباح، الحمد لله. يلا توكلنا على الله، قطع، الله يدير الخير. ها هي باقيين في نفس الضريبة ديال الدرهم اخوتي. شي لعيبة أخرى طايحة البنادم. والله إلا في نفس البلاصة. ها هي. هاي ها ها والله إلا 10 دراهم. هاي في نفس البلاصة 220. الصباح زويون اخوتي، والله يسعد صباحكم تا نتوما اخوتي. قطع، الله يدير الخير. ها انتم اخوتي راه باقي في الصخيرات نيت، راه كيف شفتو راه ضلينا الليل كامل. وانا في الصباح عاوتاني كن détecter اخوتي. الله يسعد صباحكم. حنا لهيه جيت الفليكيه، هاد اللعيبة الزرقاء جيت تما فين دايرين اللعيبة ديالنا حنا فين كنا بيتين. هذه الضربة الثالثة ان شاء الله تكون ثابتة على مولانا. هي هنا على مولانا يا ربي. 5 دراهم دابا 320. كاع الضربات الحمد لله كانت هذا. وكاع الاخوة الحمد لله 3 الضريبات هادو اللي افتتحنا بهم هاد الصباح، راه الحمد لله ضربهم ديال الفلوس بخير. هادي الومنيوم اخوتي. ها واحد الضريبة عاوتاني هنا. شوف هنا ما سمعت قصتها ولكن فيه والله ما عرفت. يكون هذا 100%، يكون في ليل 100%. باقي اخوتي شي ضريبة هنايا. ها هو سباب المحاي، هذا هو مسمار شحال ماشي مشكل. حتى حنا نديرو مع التحرميات. هاي دابا عطاتنا هنا، نشوفو عاود، نشوفو الضريبة هنايا شنو كاين. ها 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 شا. هاي دابا شحال؟ 520 على الصباح الحمد لله. ما كاينه دابا حتى ساعة المكانم ديال التقليع. ها هي دخلات السخون. ها الحصيلة، ها الحصيلة. ها شتي اخوتي، هذه هي الحصيلة. الحمد لله الرئيس خويا علوان، صباح الخير عليكم. كي صبحتوا؟ علوان راه جيب مع القيطون ودخلت كشف 3 الصباح. والله الا كنسمع فيكم والله. قصاري ابرزتوني يا صاحبي بالموسيقى. واش دير اخي علوان، حنا خرجناها باش نسهروا ونضحكوا بيناتنا اخويا علوان. ها هي سير تنعس سير تشكا. حتى ماشي دابا، ها بلاتي باقي غادي. ها هو خوتي معكم نعمان détecteur، détecte نعمان. العوينات باقيين مسدودين عندي اخي. يلاه كنعمر فيها تاهي. ها نلقاو شي واحد يجيب سيمونه تسمن هنايا ولا حريشه. عندي البيض نديرو معاه شي مطيشات ولا شي حاجة. راه كاين الطفيله ومطيشه. لا كلام ولا مسمن اخاي. دابا نمشي نجيبو، انا نمشي نجيبو. منين هزيت l'appareil درت ال charge وجيت، عرفتي شحال ضرب؟ شحال؟ 320. ويلي. لا حسن مويله 5 دراهم في درهم. معلم الله يسخر الامور. الدرهم على درهم كتقلع لهم. معلم الله يسخر الامور. الله يدير الخير. المهم الخوت، الا كانت شي مفاجاة في اخر الفيديو ولا شي سلسلة راه غيوريها لكم واللي باقي ما طحت لا في خاتم لا في سلسلة لا والو، المهم الفلوس كاينه. ولا بان مولاه. العقاب كيقول لك الطابر شكرته. ها هي والله الا كاينه الحمد لله. اللهم لك الحمد. تكون واحد 60 درهم ولا 70 درهم لا ما خفت كذا. معلم، اللهم لك الحمد. ولا بان مولاه خيره، كنلقى شي سلسلة ولا شي gourmette ولا شي لعيبة، لا بان مولاه وعطاه النعت فين كاين بالضبط وفين طاحت ليه، يتواصل معاه اخوتي وراه يرجعها ليه اخوتي. راه شحال من واحد رجع ليه السلسلة ديالو، واللي بغى يشوف داكشي اللي كيرجع للناس راه يمشي على القناة ديالو عمان ديتيكت، راه غادي يطلع لكم هذا السيد هذا. ها هي يمكن شي حاجة على المباشر. هادي شي درهم؟ لا. انا نقول لك حجره ديال الراديو هاك. هادي طلع عندي اخي. ها. هادي ديك ديال الالومنيوم ديال داناب، ها هو اللي غادي نجيب. يلا سير اخي، انا قلت حجره الراديو. ها هي على المباشر، هو قال ديال داناب وانا قلت حجره الراديو. يلا الله يسخر الامور، حنا بغينا شي حاجة تكون غليظة. لا لا، هاي. ها كاين. هاي بعدا طريف. صافي، هذاك هو اللي صونات عليه، صافي هو داك الطريف هو هذا. حيد قال لك ما بين الحق والباطل 4 الصباع اخي علو، ما بين الحق والباطل. شوف عويناتك عاد عرف. لا باينة، هو. ولا راه باطل. ها هو. حيت هو الضربة ديالو اخي علوان ديما كيعطيك في 51 52، فهمتي؟ والالومنيوم العادم ديال الطياب كيعطيك ديما في 44 45 47. طيب راه الشاي راه هي اللي طلعت يا اخي علوان. ها هو. يلا خوتي تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر، ما تبخلوش علينا بواحد ال like وال partage الخوت. ال partage راه هاد القناة هادي مهمة الخوت، راه كيلقى اللي كيتفرجوا ما مابونينش الخوت. بالنسبة ديال 72% اخويا. خوت مرحبا باي واحد، سوا تابونيتي سوا ما تابونيتيش. كتعاونوا الدراري، كتعاونوا مع ولاد الشعب، تعاونوا مع هذا خوتي. كلشي ديال الله وحده. يلا خوتي تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر، وبيس ليكم وتهلاو ليا في ريوسكم. الا كانت شي حصيله نشاركوها معاكم. دابا بحال هادي اخي علوان تقول لي العاقل. بحال هادي تقدر تدخل العاقل. نتمنوا على الله. لا ديال انت راه حتى هي الومنيوم. يلا حيدوا خوتي، تبعوا معنا حتى الاخر. ابا علوان انت هو كي ديكتي في الصباحية. الله يسعد الصباح اخويا علوان وطريق السلامة الخيوس. راه مسكين عاد مشى دابا تحرك يطلع العين عاوده، ولا اله الا الله شده. ما كرهناش نبقاو مجموعين ولكن للضرورة احكام. انتم شنو خلوي هما دايرين بين على الصباح. واجي فركوس، زيد فركوس، اجي زيد، زيد فركوس، زيد، واجي فركوس، اجي زيد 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 فركوس، زيد زيد زيد. وفين مزيان؟ اشنو ديتي؟ وراه شوف اخي علوان، راه فاش بديت يلاه هزيت l'appareil وبديت كنقلب، والله الا جا عندي مسكين. ها هو غادي كيجري. شحال قلتي النمرة؟ 78. 78. 78 81. انا الشاخي علوان، ها هي كاتبه ليا. ها هي كاتبه. هلا لا شافوا هاد الدراري. هاي. اييه ها هي. هي كتبان مويله 10 دراهم. ها كاين. جيت فيها خير. واش تك اخاي نعمان اخاي غا غادي جاي كتخوي في الزبل؟ ايوا هادشي اللي عطا الله خويا هاني. ها؟ بغيتي تلقاها الفلوس، بغينا نلقاو شي خاتم ما جابش الله، ولكن الحمد لله واخا هكاك راه كنطويل شوية. هادي راه الميكه الثالثة ولا الرابعة خوتي. معلم اخاي انت يا عرفتي شنو؟ انت خصك تخدم مع البلدية. والله ما كان بغيت نصور لكم هاد الشيء. ها انتم ها لورما هادي لورما، شوفوا والله الا جبتها من المية الفاسقه. ها انتم هادي اللدون، هادشي كامل حيد له، ما صافي. تجيش تخلي. عاشاكم الاخوان. معلم. هادشي اللي قدرنا عليه الله راه كندير، ما عندنا ما ندير. كاين اخاي نعمان كاين. وقطع الله يدير الخير. المهم هي هادي ديالنا. ما تنساوش ال like. خوتي انا رجعت لكم بواحد الضريبة عاوتاني هنايا، هادي 100% شي 5 دراهم ولا درهم ولا 10 ريال ماشي بعيد. ها هي هنا، ها هي خوتي، ها هي شتو دريهم مصديها شوية. وها مسكين واحد النورس ها هو هنايا راه عيان، هاكو كان صحيح كون شافني كون نعلق. جاب الله ما تلاقيتيش بها بنت الناس، اما كون تلاقيتي بها كون عمرك بوزروق ولا عمرك بشي لعيبة. حفظك الله. يلا خوتي قطع الله يدير الخير. ها واحد الضريبة هنا الاخوان عاوتاني، وكنعتذر منكم مرة اخرى على التصوير اخوتي، والله ما كرهت قسما بالله، وسمحوا لي بزاف، الله يتسهل عليكم. ها المصيبة الاخوان، هاي شو هي هادي فيت الشم ديال قرات الشراب، الله يعفو صافي. يلا قطع الله يدير الخير. خوتي ضريبة واش من ضريبة؟ انت مالك؟ انت طفيتي كاع؟ غنشوفو هنا خوتي، شوفو شنو غيكون. فين هي؟ تاجي فين مشيت؟ شي لعيبة قصتها اخويا. وقيلا فليسة. نشوفو. ويلي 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 خوتي، وتا والله تا مقودة هادي. هادي بانت ليا العاقة قديمة، والله الا بانت ليا العاقة قديمة. المهم تاني طوية ونوريكم الرموز اللي فيها. صافي الاخوان. ويلي ويلي ويلي، هادي راه نحاس، باش تكونوا عارفين راه نحاس اخوتي هادي. يلا قطع الله يدير الخير. يا اخوان كنت غادي نلوح شي متلاشيات، غادي نلوح من la poubelle. هانتوما والله ما ضربت لا métal détecteur لا حتى لعبه. ها هي الاخوان 10 دراهم هكا، والله ما حفرت عليها ولا شي لعبه. شوف سبحان الله العظيم، نوي على الخير تلقى الخير. وراه دابا منين كنضرب ليه زيد داك الصخر، وهنايا الرملة سخونة والله اخوتي، واقفة بزاف كنهضر معاكم راه عرفتي الرملة ورجليا حفياني هنا، الرملة سخونة راه لا اله الا الله. يلا المهم خوتي هذا خير من الله سبحانه وتعالى، اقطع الله يدير الخير. اش كدير اخي نعمان؟ الله يجعل البركة. والله يجعل راه البركة. وصلنا شحال من ساعة، شي 15 ساعة ولا شحال؟ تقريبا ضربنا 12 ساعة وما يزيد. راه فايتين 12 ساعة. جاد إلا جاد الله نجمعوا ال pactage. كنا بغينا شي خويا تما جابش الله، ولكن الحصيلة زوينة من ناحية النقود. المتلاشيات لعلكم تسألون، راه غادي يجي التوروت الله إلا هاد البارح وهاد الصباح راه غادي يجي التوروت. المهم الحمد لله راه كاين واحد المصيرف دابا نبارطاجيه معكم، وواحد اللعيبة. تنديها للدار ونتاكد من عاد نقول لكم اخوتي شنو هي. انا مهم بانت لي شي عمله تاريخية، ونتمنى تكون شي عمله تاريخية، تكون اول عمله تاريخية بالنسبة لي. وقطع الله يدير الخير وندوزو للحصيله الاخوان، وتبارك الله عليكم. وكنتمنى اللي اول مرة كيتفرج فينا اخوتي ما تنساش تشترك في القناة، abonner بضغطه بسيطة، j'aime راكم نتوما عارفين. والدراري اللي مابونين في القناة شكرا لكم بزاف، وراه كنشوف التعليقات ديالكم وكنشكركم من هذا المنبر، وتهلاو ليا في راسكم وندوزو للحصيله الاخوان. اخوان هذه هي حصيله اليوم. هنا كاينه واحد 3 ديال 10 دراهمات، هنايا كاينه 5 ديال 5 دراهمات، وهنايا هادو كيف ما شفتوا راه دراهم وعشراوات، وهنايا كاينين 4 ديال 2 دراهمات. المهم هانتوما اخوتي راه من كل فن طرف، راه كيف قلت لكم هنا كاينين 4 ديال 2 دراهمات، هنا 5 ديال المياوات، 3 ديال 10 دراهمات، وواحد كان ضرب اخي عالي، وهادو الدراهم هنا و10 ريالات. وهاد اللعيبة هادي راه ربما تكون ديال شي فلوكه كيف ما عرفتو هنايا في الصخيرات، حنا جينا قرب من المرسم ديال الصخيرات، هادي ربما كانت طاحت من شي فلوكه كيديماريو بها. المهم راه هادي مديال الضو، bouton هادي مديال الضو هادي. وعاد كاينين هنايا داك هادو والله اخوتي راه بقاو حاصلين عندي هنايا في ال sac اللي كنجمع فيه الفلوس، وبقاو هادو حاصلين. اما كون راه صدرتهم حتى هما. راه كاينين هاد السنيسلات، كاين هاد الفيليل هذا راه ما بقاش حتى عند مالين الحوانت اخوتي، والله الا البارح شحال قلبت عليه حتى عييت ما بقاش. المهم عندنا حنا في الرباط ما كاينش. وهادي عجبتني بهاد ال design اخوتي اللي فيها هنايا، هي باش عجبتني هاد زينس، هي باش عجبتني. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، وتبارك الله عليكم، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم اخوتي. ومن بعد ما الاخوان وصلت للدار ونطويت العملة عطاتنا لهاد ال design هذا، ولما مشيت بحثت عليها لقيتها في الحقبة ديال السلطان مولاي عبد العزيز في 1320 المرادف ل 1902. وصراحة احسن حاجة دابا حاليا لقيتها هي هاد العملة هادي، والحمد لله راه ربي كيجازي اي واحد. وصراحة وحق لا اله الا الله، رغم بنادم كيجمع دوك النفايات وكذا، والحمد لله ربي كيسر من عنده. الانسان ما يشوفهاش من واحد الجانب، لا علاش ولا نبقى نقي البنادم، تاجر مع الله وربي غادي يكون معاك.